بوطن. ها. مليت من هالعيشه. شتردي؟ اريد سبلت حالي على النسوان. سبلت حبيبتي، صبري كم يوم، ما عندي فلوس. شو اصبر لك؟ اليوم اذا ماكو اروح لاهلي، ترى انا طققت. طققت على سالفة سولاف. ماشي حبيبي، صبري لي كم يوم، انا اجيب لك. هسه قومي جيبي لي ماي. صار. سهل. راح اروح أجيب لك. امرنا لله. سبلت. الو، شلون اخويا؟ شو اخبارك؟ اي اخويا، اريد ايش قد الغايب وايش قد الحاضر؟ ها ولك، يوم انت تريد ماي وفوقها انت تزوج علي. وش يا ما زواج؟ ابغى يمك، اروح لاهلي. ولك يا زواج، شر بابا هاي. اخوتي لحقونا. وين يا ستار؟ شنو صاير؟ ابو وطن يتزوج علي. يا هند اللي تيجي. خابر خابر، قل حاضر وغايب. ولك هذا صدق ما يستحي، تالي ما تالي عمله يريد يتدود على احتي. انت وراي. ماردنا الطلايب بس تجي قوة مارد. ابوي جابت اخوانها، حياهم حياهم. ولك يا حياهم يا بتي، انت صدق ما تستحي، تريد تتدود على احتي. عم ياقك مرة اتزوج. انجب، ها سمعتك تخابر بالحاضر والغايب. ها ولد، ليش تكذب علينا؟ عمي تتتب بعد حالك، عمي تريد سبلت من عندي، وخابرت ابو الاقصاد لان ما عندي فلوس، قلت له اخويا ايش قد الغايب وايش قد الحاضر ما سبلت. عندنا تخدمت وين؟ براحتك. لا لا، مو هذيك.